الصدر اغلب مشاكل الصدر ياك. الوصفه اللي غنعطي فعاله ممتازه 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 لواحد الدرجه ما تصورش. غنعطيها كامله ياك على بركه الله. تفضل. اول حاجه البروبوليس. البروبوليس مضاد حيوي فتاك بالجراثيم. اون ميم طون ضد الالتهابات اونتي انفلاماتوار. اون ميم طون ضد الفيروس. ضد الفيروس، ضد الميكروب، ضد الالتهاب وضد السرطان، الخليه السرطانيه. هذا من العسل، من لاروش ياك. راه هو اللي تستعمل دهنو الفرعه ونقرب. سي ان كونسيرفاتور 4000 5000 عام ما يخنز ما والو ياك. أو نفس المقدار من العقاقير اللي غنذكر. قلنا البروبوليس توتالور، جبدنا الزعتر في لا فارماكوبي عربو ميزيلمان تراديسيونيل. الور عندنا البروبوليس والزعتر. المغاربه حنا تنداووا بمريوت، التداوي بالاعشاب الطبيه المغربيه والمعرفه الشعبيه رقم واحد لينا مريوت، فيها العجب والعجاب. الرحمه الماري بلون، كاين الماري بلون والماري نوار. الماري بلون هو اللي فيه ريحه، الماري نوار ما فيهش ريحه. فعاله، فيها بزاف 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 ديال الدواء مريوت. طيب مريوت كيفاش يستعملوه؟ بلاتي نكمل الوصفه. قال عندنا قلنا البروبوليس، قلنا الزعتر، قلنا مريوت، لا فارماكو بي اوكسيدونتال لا مارجولين مرد الدوش، لا فارماكوبي اوستراليان لوكاليبتوس. احنا عندنا 4 ديجا، والبروبوليس هي 5. الدنيا كلها اتفقت. خزامه هي رقم 6 ياك. اون بوزوان دان برونكو ديلاتاتور اللي يحل لنا الشعاب ويخلي الاكسجين يدخل لنا الريه. سي لا ميفيزناغا اللي هو البشنيخه. اذا عندنا دابا 6 العقاقير ياك. نفس المقدار من العقاقير المذكوره على شكل مسحوق. يؤكل مقدار 1 ملعقه صغيره قبل الاكل والنوم. فعالين مجربين ممتازين. هذه الاولانيه. نقدر نزيد نحملها ونهز هذه الوصفه. دونك لا بغيت ياك بلارجمون سوفيزونت. هذا للناس العاديين ذو الاختصاص راه نزيدهم، عطا الله ما نزيد. نعم. راه الله عطيت في النهار عرضتي عليا في رمضان، راه عطيت الوصفه هذه كامله ياك في الاذاعه. دونك هذه فيها الكفايه، لارجمون سوفيزون، فيها الكفايه. المشاكل ديال الرئويه انا تنفضل دائما واحد الوصفه مذكوره في القران اللي هي الرحمه، التين والزيتون ياك. ياك الثومه راها مجربه. انا تنداوي نفسي ونشافي نفسي غير بالثوم ني خضر ياك. الا خديت الثومه وخديت زيتونه ولحتها ديريكت في فمي وندغتها راه ما نحسش بالحراره ديالها وكل شيء. الثوم هو احسن واحد ممكن لكم، لا للحلق ولا للصدر ومشاكل الرئويه وكل شيء وقصور التنفسي والبولغوم وكل شيء. كيف قلت لك افون غير شميت القطران ديك التنخيمه وداك الشيء تحبسات به فيه. دونك كاين شي حوايج. اذا الوصفه ديال الصدر او مشاكل الصدر قلنا فيها البروبوليس، قلنا فيها الزعتر، قلنا فيها خزامه، قلنا لوكاليبتوس، قلنا البشنيخه، قلنا مريوت. هاد العقاقير كلهم نفس المقدار على شكل مسحوق 1 ملعقه قبل الاكل والنوم.